بسم الله توكلت على الله، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله توكلت على الله، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله توكلت على الله، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله توكلت على الله، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله توكلت على الله، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله توكلت على الله، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله توكلت على الله، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله توكلت على الله، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله توكلت على الله، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله توكلت على الله، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله توكلت على الله، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله توكلت على الله، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله توكلت على الله، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله توكلت على الله، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله توكلت على الله، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله توكلت على الله، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله توكلت على الله، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله توكلت على الله، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله توكلت على الله، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله توكلت على الله، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله توكلت على الله، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله توكلت على الله، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله توكلت على الله، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.
بسم الله توكلت على الله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله توكلت على الله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله توكلت على الله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله توكلت على الله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله توكلت على الله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله توكلت على الله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله توكلت على الله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله توكلت على الله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله توكلت على الله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله توكلت على الله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله توكلت على الله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله توكلت على الله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله توكلت على الله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله توكلت على الله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله توكلت على الله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله توكلت على الله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله توكلت على الله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله توكلت على الله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله توكلت على الله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله توكلت على الله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله توكلت على الله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله توكلت على الله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله توكلت على الله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم
بسم الله توكلت على الله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله توكلت على الله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله توكلت على الله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله توكلت على الله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله توكلت على الله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله توكلت على الله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله توكلت على الله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله توكلت على الله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله توكلت على الله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله توكلت على الله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله توكلت على الله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله توكلت على الله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله توكلت على الله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله توكلت على الله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله توكلت على الله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله توكلت على الله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله توكلت على الله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله توكلت على الله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله توكلت على الله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله توكلت على الله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله توكلت على الله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله توكلت على الله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله توكلت على الله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم
بسم الله توكلت على الله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله توكلت على الله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله توكلت على الله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله توكلت على الله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله توكلت على الله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله توكلت على الله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله توكلت على الله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله توكلت على الله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله توكلت على الله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله توكلت على الله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله توكلت على الله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله توكلت على الله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله توكلت على الله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله توكلت على الله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله توكلت على الله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله توكلت على الله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله توكلت على الله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله توكلت على الله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله توكلت على الله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله توكلت على الله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله توكلت على الله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله توكلت على الله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله توكلت على الله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم
بسم الله توكلت على الله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله توكلت على الله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله توكلت على الله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله توكلت على الله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله توكلت على الله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله توكلت على الله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله توكلت على الله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله توكلت على الله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله توكلت على الله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله توكلت على الله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله توكلت على الله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله توكلت على الله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله توكلت على الله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله توكلت على الله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله توكلت على الله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله توكلت على الله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله توكلت على الله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله توكلت على الله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله توكلت على الله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله توكلت على الله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله توكلت على الله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله توكلت على الله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله توكلت على الله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم
بسم الله توكلت على الله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله توكلت على الله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله توكلت على الله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله توكلت على الله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله توكلت على الله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم